اللهم امحق وجوههم يا الله، اللهم اخسف بهم الأرض يا الله، يا من ترى حالنا، يا من ترى حالنا، ها قد منعنا عن الأقصى يا الله، اللهم امنعهم قطرة الماء يا الله، اللهم امحق وجوههم يا الله، اللهم اخسف بهم الأرض يا الله، يا من ترى حالنا، يا من ترى حالنا، ها قد منعنا عن الأقصى يا الله، اللهم امنعهم قطرة الماء يا الله، اللهم امحق وجوههم يا الله، اللهم اخسف بهم الأرض يا الله، يا من ترى حالنا، يا من ترى حالنا، ها قد منعنا عن الأقصى يا الله، اللهم امنعهم قطرة الماء يا الله، اللهم امحق وجوههم يا الله، اللهم اخسف بهم الأرض يا الله، يا من ترى حالنا، يا من ترى حالنا، ها قد منعنا عن الأقصى يا الله، اللهم امنعهم قطرة الماء يا الله.